اجت الطيارة صارت نزلت ضربه عند الملعب، عند ملعب الرياضة تبع الاولاد، نزلت ضربه عند العاصي، ما شفنا الا اجت ضربه وهناك جنب بيتنا، جنب بيتنا ضربه قوية وهناك، هزت البناية هزت، وعبرة طلعت وفكرنا حالنا انه احنا صابرنا. الحارة كلها، حارتنا كلها تنضربت هيك، البيت، الشارع، الكذا، كلها تنضربت، ما بنعرف شو الله كتب علينا، هذا اللي الله كتب علينا، وهذا صارت معنا. شو في اصابات؟ في اصابات بس ما في اموات، في اصابات والله، في اصابات. في واحد على الموتور قبال بيتنا، قدام بيتنا، على الموتور، هو طالع على الموتور اجى شظيه.